السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في الحلقة الأولى من سلسلة دروس عندما ترى الصوت لدروس الهندسة الصوتية. الهندسة الصوتية مجموعة من الاستفسارات لا بد أنها تشغل بال الذي يبدأ في هذا المجال أو يفكر في البدء. ما هو كرت الصوت الأفضل؟ ما هو الميكروفون الأفضل؟ ما هو البرنامج الأفضل؟ على أي أساس أختاره؟ هناك برامج مكركة، هناك برامج غير مكركة. طب أنا لو اشتريت المكرك أو الكذا ما الذي يفرق؟ كل هذه الاستفسارات سنحاول أن نجيب عليها، لكن عندي مجموعة من الأمور التي لا بد أن أوضحها. أول نقطة، من يجد أن الدرس طويل أو ما عنده وقت لا تشاهد، ارتاح، خلص أمورك، بعد ذلك تشاهد الدرس بدقة. العلم لا يختصر، العلم يعطى بإخلاص إن شاء الله طبعا وبالتفصيل كامل. واحد. الأمر الثاني، مجرد مشاهدتك لهذه الحلقة أو الحلقات هي أو غيرها، يعني سواء كان عندي أو عند غيري، دليل أن المبدأ واحد. لا يمكن أن تسمي نفسك مهندسا صوتيا، والسبب في ذلك أن هذا الأمر علم يعلم في الجامعات. مجرد مشاهدتك لهذه الحلقة لا يعني أنك أتقنت الهندسة الصوتية، أنت استطعت أن تعيد الخطوات عندك، والدليل في ذلك أن هناك مجموعة من المعايير، مجموعة من الخطوات، مجموعة من الأمور متغيرة تختلف من شخص إلى آخر. سيأتي شخص يقول لي أنا عندي ميكروفون كذا وكذا، لا نستطيع الحكم. هذه مجموعة عناصر عند خلطها مع بعضها البعض في حالة تسجيل، اختلاف أي عنصر منها، حتى اختلاف البيئة، بل هو أهمها، اختلاف البيئة التي يسجل بها، البيئة أقصد يعني مكان التسجيل. اختلاف هذه البيئة يلعب دور كبير في كمية الوضوح، في دقة التسجيل، عدا عن أمور أخرى. عملية التعامل مع الميكروفون، أنواع المعدات التي عندك، لذلك سنركز على هذه النقاط ونحن نشرح بها أكثر من مرة. المحور الثاني وهو برنامج التسجيل. سيقول لي كثير من الشباب الآن: يا أخي طب لماذا لم تشرح على برنامج معين؟ طب الأودوبي إديشن متوفر للجميع. هذا الأمر الذي أخرني وجعلني أفكر مرارا وتكرارا. حاولت وعندي نسخة يعني مدفوعة لسنة كاملة، لم أستطع العمل عليها. أنا كإنسان كخالد لا تروق لي هذه النسخة أو هذا البرنامج، علما أنني أعمل على كل برامج البريمير. طلع الأفتر إفكت، الإلستريتور، الفوتوشوب، البريمير، كله عندي. هي الإلستريتور، عفوا، هذا اللايت روم، أنا آسف. يعني ما قدرت، ما ركبت معي، أني معتاد أن أعمل بطابع معين، بجو معين. حتقولي طب هل هناك فارق؟ هل يؤثر؟ خلاصة الأمر، برامج الهندسة الصوتية ما هي إلا أشكال مختلفة للسيارات والقدرة واحدة، إنما الفارق في السائق الذي يستطيع أن يوصل الصوت بأفضل وأجمل حلة دون أي مؤثرات خارجية، سواء كانت مؤثرات إيجابية أو مؤثرات سلبية. الإيجابية مطلوبة لنضيفها ونحسنها، السلبية وهي مقصود فيها التشويش وهو الذي لا نريده. أيوة. طب خلاصة الموضوع، معنى الكلام، لو شرحنا على أي برنامج أيا كان ستكون النتيجة واحدة، لكن الفارق مكان زر معين في الوصول لحركة معينة، عدد الحركات في تفعيل تراك معين، كمية التأثير مثلا أو خلينا نقول بلاش كمية التأثير حتى ما أتوسع أكثر، سأحاول أن أكون يعني في صلب الموضوع. مجموعة العناصر التي تؤثر على مثلا الصدى، نوع الفلاتر المستخدمة، توافق البرنامج مع نوعيات من الفلاتر. الفكرة والخلاصة، أنا سأعطيك الآن في هذه الدورة المقسمة عدة فيديوهات الأساسات. مرة أخرى، الأساسات. هناك تفاصيل أكثر لو بدنا نتشعب فيها ما راح أخلص. لو بدي أشرح واجهة برنامج بالكامل ما راح أخلص. طب شو النهاية؟ أنت بدك الخلاصة، تبحث عن الزبدة، تريد أن تصل لمرحلة أن تستطيع ولو بالحد الأدنى أن تسجل صوتك بشكل صحيح، ما يكون فيه خلل. وهذا الذي نشاهده الآن. وعليه من خلال برنامج اللي راح نشتغل عليه، وهو برنامج استوديو 1، من أجمل البرامج التي شعرت ووجدت ويشهد بها الكثيرون، بل راج انتشار هذا البرنامج، أنه يجمع بين سهولة العمل به وجمال وإحسان تطبيق البرنامج وتصميمه وترتيب الأزرار، والأهم قلة الحركات المطلوب منك للوصول لدرجة معينة. البروتولز مثلا أنا اشتغلت عليه سنوات طوال، في أمور صراحة في يعني من حيث تعداد وصعوبة الوصول لحركة معينة بخطوات كثيرة أمر مرهق. هنا بحركة واحدة ينتهي كل شيء. دعونا نكون أكثر عمليين ونشرح الآن البرنامج. نروح على الموقع. طبعا في نقطة مهمة جدا،
لا أستطيع أن أعطيك أي رابط لأي برنامج مكسور الحماية، هذا شرعا وقانونا يعرضني لمساءلة. فأنا حتقول لي ظرفي على عيني وراسي، لكن أنا أتكلم عن نفسي، لا أستطيع أن أقدم لك شيئا سلبيا، شيئا فيه مساءلة، فيه مخاطرة. فأنا بالنسبة لي بطريقة أخرى دبرت كل الطرق عبر الزمن بالاهتمام بالحرص أن أوفر البرامج الرسمية. كل الأسئلة اللي ببالك سيتم الإجابة عليها. هذه الحلقة مهمة، إن فكرت بتجاوزها سيفوتك الكثير. برنامج استوديو 1، حروح على الموقع الآن، نتكلم عن البرنامج. بسم الله. سعر البرنامج، اسم الموقع من شركة بريسونوس، وحتى على فكرة كرت الصوت اللي أنا شغال عليه بريسونوس أوديو بوكس، هو قديم على فكرة، انتهى تصنيعه لكن والله نتيجته ممتازة. تعالوا أورجيكم كرت الصوت. هذا كرت الصوت، شوف لي إياه هنا صورة مكبرة شوي، اللي هو هيو أوديو بوكس اس في اس ال، هيو بريسونوس أوديو بوكس 22 في اس ال. صورة للكرت الصوت من الخلف. الكرت والله جيد صراحة، جيد. سعره أظن والله تعالى أعلم $100، شيء من هذا القبيل. الكرت إذا بتلاحظ هنا انتهى، مش موجود. بدي أحاول معكم هنا على السريع، أروح على أمازون وأشوف إذا موجود كم ثمنه، حتى الإخوة راح يسألوني وكم وما بحب يتعب، فبدنا نحاول نريحه ونساعده. هاي الكرت حتى معه مجموعة من الأمور، هذا قديم سعره $129، والله مش رخيص. الكرت اللي بعده أنا هذا فك أجيبه، والله هي الكرت اللي عندي لوحده $100 كما توقعت، $100. نعم. الكرت الجديد أنا هذا فك أجيبه، أو أجيب شيء أحدث مثلا $160. ليش أجيبه وأنا عندي كرت؟ بدي بجرب. طالما بتدفع وبتقدم سوف تجلب أو تحصل على الخبرة. طب شو المايك اللي شغال عليه الآن بسجل منه وأنا بحكي منه؟ المايك هذا هو الأستون، اللي هو الصغير مش الطويل. الأستون ميكروفون سبريت، إيش اسمه؟ مش شايف الكلام مزبوط. الأوريجن، أنا هذا الأوريجن، هذا شغال عليه، والله ما شاء الله عليه. واللي سألني عن البوب فلتر، هاي البوب فلتر بيجي معاه أو بتشتري لوحده، طبعا كل شيء بسعره. فأنا الأستون حاليا راضي عن نتيجته من حيث استخدم الأمور التعليم والتسجيل في الخارج لا أكثر. إذا كرت الصوت حكينا عنه، هي سعره $100. آسف، هاي نسخة ثانية أظن 100، هذه ما جربتها لكن يبدو لي هذه أحدث، والله تعالى أعلم. ما راح نطول، خلينا نفوت على الدرس بشكل سريع على البرنامج ونشرح القوائم وما شابه. هذا ميكروفون. باقي عندي أيضا ممكن يشتغل على اليو اس بي، ما في مشكلة إنك تشتغل على يو اس بي ميكروفون، أو تشتغل على الرود مع كرت صوت بكيبل اكس ال ار. أنا الأحسن لا شك الكيبل أفضل، أحسن من اليو اس بي. لكن اليو اس بي أحيانا من حيث السعر والتوفر وقلة الخطوات في التركيب وأقل ازدحاما لا بأس. طب سعر البرنامج وأي نسخة نشتري؟ إذا أنا بدي أشتري، طبعا تشتري مرة واحدة، والآن طبعا نزل استوديو 1 الإصدار الخامس، أنا ما اشتريته للآن وما رقيت، ما بهمني صراحة. أنا بشتغل على برنامج النويندو 10، فأرقي النويندو بيكون بالنسبة لي أفضل. خلينا نروح نشوف سعر البرنامج. في نسخة البروفيشنال والارتست. أنا أخذت الارتست صراحة. الارتست آخر نسخة 814 ليرة التركي، يعني بالدولار بتطلع $106 لمرة واحد. تخيل برنامج بهذه القوة. طبعا ما بيلزم معه شيء اسمه الدنجل. شو الدنجل؟ اللي هي الفلاش اللي بيكون لمفتاح حماية، ما بيشتغل برنامج إلا بوجود هذه الفلاشة. إذا بإمكانك من هذا المكان تشتري نسخة الارتست، ممتازة صراحة وبطلة تغنيك عن البروفيشنال. إيش بيفرق؟ عدد تراكات أكثر، وهذه للموزعين للمعلقين صوتيين، هذه تكفيك وتقيق لا أكثر. يوجد كراك؟ ما عندي إجابة، وإن كان نعم أو لا بالنسبة لي أنا لا أستطيع أن يعني أساعد في البحث عن أي شيء آخر. أنت ابحث، واليوتيوب والمواقع مليئة يعني. طيب اشترينا البرنامج ونزلناه، إيش أعمل الآن؟